من قديم دار كريستيان ديور للأزياء، استوحى بيل غايتن مصمم هذه الدار مجموعته للخريف والشتاء المقبلين، فقدم مجموعة متعددة التصاميم بألوانها وقصاتها وأقمشتها تظهر أنوثة امرأة ديور بطريقة راقية وعصرية. Dior, iconic Dior, and we had a ballerina theme, which we reinterpreted into an unstructured new look with a longer length, cleaner dressing, less detailing, and concentrating on fabric innovation. ما ارتدته راقصة الباليه من ملابس وأحزمة زينت بها كانت جزءاً من العرض، فبدت المجموعة وكأنها تتراقص على موسيقى تلائم هذا النوع من الأزياء. I loved all the pastels. It looks like a very good collection, very complete collection. It was beautiful. There were some really beautiful dresses. تراوحت أقمشة المجموعة للملابس الجاهزة بين الكشمير والمهير والجاكار والجلد، أقمشة تناغمت مع بعضها البعض أحياناً على القطع المعروضة. We developed especially for the show a lot of leather as well and men's tailoring fabrics. ألوان عدة كانت في المجموعة مقارنة مع عروض ديور السابقة، إذ شهد الأسود والبيج والرمادي المائل إلى الأخضر والبنفسجي، وألوان أخرى تتلائم مع فصلي الخريف والشتاء على السواء. So that was the mix of pale blue and grey and pinks, and also his darker later paintings, aubergine, dark blue, anthracite. التسريحات التي واكبت المجموعة أظهرت العارضات أكثر انتعاشاً وحيوية في موسم بارد قاتل. Just a cleaner, fresher look, less coiffed and more approachable, more contemporary. وأخيراً قفازات وحقائب وعقود وجواهر رافقوا المجموعة، أظهرت روحاً شبابية على العارضات. It's a good mix of music, lots of different styles, but good beat to help the girls walk, and happy music. C'était très beau. C'était les robes longues étaient juste sublimes. On n'a qu'une envie, c'est de les porter sur un tapis rouge. Je me sens toujours jolie en Dior. I love all the Dior clothes. I'm so excited to be able to wear them today. Dior is a fantastic fashion house, so I'm happy to see the show. الأنوثة والأناقة في مجموعة كريستيان ديور للملابس الجاهزة للخريف والشتاء القادمين قد يساعدا على ارتداء فساتين هذه المجموعة ليس فقط في الحياة اليومية بل أيضا في المناسبات الخاصة. ليث بزاري، العربية، باريس.